زول في اللون. مرحبا يسون. J'espère que vous bien. C'est كيف la saison officiellement le dernier match la saison qui تولعب نساقيني un match de retard là jusqu'à contre Skikda un match nul 1-1 on va pas s'intéresser في الماتش فين ندير الماتش évidemment mais c'est قد نغلط نهضر في انشي نخدم un petit bilan دام زوارو ودنو في الاساس كاس لي شيفر اون ديتاي ديال لابري ماتش مي ساكي قد نهضر في لا سيزون لا جيسكا دي شامبيونا نهضر بريسيزمون دي شامبيونا باسكو نهضر في لا سيزون غلوبالمون فهم كي تهضر في لا كوب دو لا كاف ايفيدامون اي في لا كوب دو لا ليغ لو تيتر كي تبوي لا جيسكا مي نهضر في شامبيونا اي ساكي سي لوكازيون نخدم ان بيلون دام مشطوحه في الشامبيونا اي لا بروميير شوز سي كلا جيسكا تكفى 5 تكفى 5 دي الكلاسمون 61 بوان. نهضر في لا سيزون غلوباليتي تربعت لا جياس كان بلي اون غلوباليتي سي اون سيزون ريوسيت وزميراد نيني لي با ريوسيت بور اون ايكيب يقبل نون فينال دو كوب دو كاف يكبوين ان تيتر كي لا كوب يكفى 5 ديال الكلاسمون عندما خطر غير ديال ديبيوت سيزون ويدي شفان ذي لي لايف دي نخدم مو دوكتوبر اللي ندير ما خاطر داك كنت خلال غاشين ديك قالنا لا جاس كلاسي ديزيام تلعب في المانتين ناد بلي لا 5 بلاصه وساون سا فا سفير اي دونك سي اون سيزون ريوسيت خاطر دي الديبار ولا شويه لان ليكيب قد في لا سيزون كتروحوا فينال دو كوب كافنا لي جوار قد فينا كي مي ما نهضر كان في الشامبيونا ني بلي لا جاس كتعرف الشامبيونا نس مي دون مانيير y a rien à dire les chiffres dedans t'as raté le championnat c'est que la GSK elle aurait pu mieux finir mieux faire des championnats et mieux faire c'est-à-dire se classer au moins dans les 3 premiers hein la Ligue des Champions par exemple les 2 premiers c'est la Ligue des Champions mais ماشي داينين ولا صغور تربعت الله GSK c'est des championnats pour plusieurs raisons تم زوالو l'effectif وكي تسجلت لعبت سور لي تروا طابلو عندها تير بيرفورمون دون لي تروا طابلو زمرت تفوكاليزي في لا كوب دو لا كاف باغ اكزومبل في لا كوب دافريك مي مرات تخدم لا روتاسيون دي شامبيونات دايك نقاد دون شاك ديبري في ميت نهضر داكيني مرات تخدم لا روتاسيون دي شامبيونات تبان عند العيوب ليفيكتيف عند سيدي جون وسعونا راه ليكسبيريونس وسعونا راه فوالا وسعونا راه لا فالور ني سور راه كي تبروبوزي لي جوا الناس في لا كوب دافريك عند ادني كان ما ولاش لا كوب دافريك باغ اكزومبل ما ولاش لا كوب دافريك ليكيب نيك تلعب لا كوب دافريك راه تلعب شاك ويكاند دي شامبيونا وتكلاسي راه جاسكا 5 نهار تخدم لي بيرفورمانس تخدم مسكو سيكني دي شامبيونا ما نهضر في شامبيونا خاطر ما نولي لي ريزولطا دي شامبيونا الحاجه تمزولو تيكسوها من سيك الميور بوتور لا جاسكا سيكني رزقي حمران سوي بوت دون 3 بينالتي انت يفعل مليح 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 في لي ميور بوتور في لي باراسك لي ميور بوتور كوثني دي سي ار بي سعيود لو جوار نين الصوره مرزوقي باغ اكزومبل يا بوكو دو جوار يقلان دون دي زيكيب ديال الديبيوت سيزون دا ماركان لي بوت ابري ماركان لي بوت ديال دي سي ار بي سي بور سا تبان بلي لي بوتور اثني ديال سي ار بي مي مرات كان البيلون ديال 17 فيكتوار 10 ماتش نول يا 11 ديفات تربع في لا جياسكا الحاجه راه يجي مرا نولي البيلون يا غينيا مزوارو سيك مرا نولي باغ اكزومبل لي ماتش نول انا في بالي 5 لي ماتش نول دي ستادي 5 لي ماتش نول على الاكستيريور سو الماتش كي بوساكي 5 لي ماتش نول دي ستادي سور 25 points تبوض كان 5 points c'est quand même un truc voilà c'est sur ماشي sur 25 points sur 15 points sur 15 points تبوض 5 points ouais 10 points qui يروحن quand même c'est un chiffre c'est 10 points كي كنت نطرنو على 61 صافي 61 زاد تبدل مليح مليح الشغل اما راه ثواليض لي ديفيت صعد 5 لي ديفيت à domicile كيف c'est 5 défaites à domicile et contre des équipes l'un des défaites عندها نجمرات دنيا خسرت كونطا السي ار بي كي بروميير غير فين كي ليفيكتيف معليش خسرت كونطا لوسمان داش اون ايكيب نجمرات نيست ان كونكورون هي ذاك معليش مي تخسر دي بوين كونطا السي اس سي باغ اكزومبل كونطا الام سي يو اي سي لي ميم شيما دو جو سي لي ميم شيما دو جو باسكو نزرب لي لا جي اس كاس بوساكيني اي ليدي دو دي بو دينيس لافان سي اون ايكيب يلعب انا بالو يفتح نلعب ايفيدامون نزرب لي
اللعيب من السيستم هكي سي بيان سور ما تلعب كونتر دي زيكيب رايلين انت لعب طون كونتر يعني نضرب لي 90% من المدن قرار 95% 99% لي زيكيب اللي لو شيما دو جون سنت سي كلعب نون كونتر. دونك شتيني tu vas subir et surtout دير لي ماتش الشامبيونان نضرب باللي ماشي لا ديفونس اني سونترال تيتولير يلعبن عندها يتكتم عند دي جوار ونتلعب على دابيتود تولي تيزيبو عليه ديبي سيزون خلال لي زيرو اللي خدام اي دونك ماشي كيف تيزيبو هذا نهضر مي هذا في لي جوار يخدم لا روتاسيون دون الشيما ياكيني ما لعب كونتر دي زيكيب عندها فتح تغلق تلعب كاس نون كونتر لا جي اس كاس الصروحوي لي بوين خلا لي بوين الصروح كاينين دايني يسوها من ما نكمل هاد النهار كان في البيلونس قلت لك تربعت لا جي اس كا سي كوميم ليكيب ا دوميسيل الكلاسمون 6 14 الكلاسمون 6 14 مي على الاكستيريور تي 3 كوميم سي كوميم تي 3 نعطيسنا على الاكستيريور دونك يا كوميم اون ديفيرونس تمقر مليح واش هاتي نسفهم كان ثقيني باش نفهم الشغل كيني سي كا ليكستيريور لا جاسكا تلعب بوكو بلو ليبري اي وتيلير دون لوبليغاسيون تخدم اللعب ميم سي كاينه انت ديك تخدم اللعب على ليكستيريور دونك ليكيب نايله من دوميسيل تسلي ديني بلا تامبوزيريت ما تفوت زميره تامبوزيريت مزات لا جاسكا ندير ولا تاكتيكمون لا جاسكا بوي دان بلوس ديني سلافاني بوي دان بلوس تاكتيكمون سو جو دو بوزيسيون بن عبدي نورا مشي تبدل كل جاسكا et le système de jeu est gagné et c'est pour ça نوالا باللي صروح خير لي بوين ا دوميسيل عند لي زيكيب وتسنتر تلعب انت بالونس انت غلق انت تلعب لعب طون كونتر على الاكستيريور عند الترويج خير لي بوين عند لي زيكيب سون اوبليجي دوميني تلعب ادفك انت ديفرونت دونك تجنت لي سباسي لا جي اس كا اري يسعون اون بوسيسيون اري يلعب نون ترانزيسيون كيف نوالا الساكيني باش كنهضر نهضر في الماتش بو الساكيني قد نيوت الحاجه دايني درنا دير الماتش دايني درنا دير لا فيديو ني قال لي مي نهضر في لو جوار سيرفيه هو اللي ندبلي قال الناس كان لا شانس الساكيني يعطيك il est buteur et donc شو كلشي زمان غادي يعني كاين جوار كاينين مخيلان لي جوار باسكو ما نوري لا كومبوزيسيون ديكيب ساكيني بوسالا بوشلوش beaucoup de jeunes joueurs c'est des jeunes joueurs et donc ولا شوك داشي زمرتني سي دي جون جوار ساعان لا كاليتي لا قاسن الوقت هذا لافل قبل كان هذاك فو لا فيديو يغيني الديبري فكان قالوا لا جياسكا سكوا ساكي لا سيزون يغيني باسكو دنو غالا بري لا سيزون يغيني ديس دون ايفيدامون كوم دابيتود عند ليكيب تربعتنا لا جياسكا كوني ذاكيني نهضر في بالون ايفيدامون نتاناليزي بالون دونك نهضر في بالون تسيني لي الماكسيموم اوبجيكتيف ابري هنا كاينين فوز با اوبجيكتيف باسكو نتا يبغى الدنيا كان ويغي الدنيا كاينين يدوق على المعنى يدوق على المعنى ان كتولي ناخذ بلي ليبوكريزيستان سبور ناسيونال عند لانكرا قرناك اي غريد بوين سميت بوين لافاني بايزون قرناك غريد بوين لافاني الور كو الا قال استخرم بوزيدي باسكو يخدم العالي تو برمي يروح لافاني قرناك غير يروح لافاني كان موي ذاك كيقارن ميغيل لافاني ذاكي سيتي لو ميور اونترينور ميغيل روح لافاني سي با ان اونترينور اي تو دونك لو نيفو ياغيني داناليز il n'existe pas de la chaîne Guinée. Je suis vraiment désolé, il n'existe pas. قبل هذاك فوق لا فيديو ياغيني الا قادينا باللي الساكيني اذا رديونا الماتش يقلع تلعب نو ميم مومون كو ما شاء الله جياسكا تشيلسي ليفربول وي ولا تشيلسي ليفربول جو بونس ولا بالون ولا لو نيفو فان نهضر في بريمير ميطون يلو بالون يعيد لانتونسيتي على 11 كونتر 11 لوكاكو فون دايك لوكاكو تشيلسي يقلعنا بالون ليفربول يقلعن مي اباري بيان سور الكارطون روج ني دوزيام ميطون بدا مليح ملي سي ماتش الشامبيون لونجلتير سكو ساكيني سلو روتور كريستيانو رونالدو ا مانشستر يونايتد ادنا نهضر في اللاس ادنا نهضر اد ندبري في لي ماتش كريستيانو رونالدو بيان سور داكا كنا ندبري في لي ماتش ميسي ديال باريس سان جيرمان لا ليغ دي شامبيون بيان سور قيمت كان وندينا قيمت ديال هنا ثاني ميرثن هو الناس كدنو غال في البيلون ياكينين لا سيزون يجيب لا سيزون دي شامبيوناس لي شيفر اون ديتاي بيسكو ساكيني اوزمير غالا ادخدمه شغل ياكيني ميازكا او انت تخدمه بيان سور بيان ايفيدامون تبع لاكتواليتي تربعث الله جي اسكاي اللي طرونوك ديال الكلوب بيان سور كوم دابيتود قيمت كان وندينا قيمت ديال هنا
ثان ميرسن ون في لا فيديليتي نون توت او لون دو لا سيزون ويلي غيتبعن سوا دوبوي الديبي دو سيزون اراميد تولا وقبل تبدو لا سيزون اراميد ساكيني ويلي غيتبعن اون كور دو لا سيزون اللي ديكوفرين لا شانيك اون كور دو لا سيزون ثان ميرسن ون ويلي غي لاندا كيني خلا يدون دي انتيك ويلي لاندا دوبوي الديبي لا شانا كيني ثان ميرسن ون مليح مليح ميرسي لا فيديليتي نون مازال الخير بزاف لكيني انزمر هادي صحيتو.